يا هلا. ابو سلمان، شلونك؟ ابو سلمان. يا هلا. انا سير عليك، انت تفشخونه، انت تفشخونه، ما شايفين طليان ذولا، ما شايفين بعران. وين بلاك؟ بعير من البعران بنشر عندي. تفضل تفضل. واحد من تفضل تفضل، يا هلا يا تفضل تفضل، انا وين اتفضل انا؟ إيه. بنشر عندي بعير هناك. يا هلا ومرحب، يا هلا بالمهلي ما يولي. يا هلا يا هلا بالضيف. يا هلا. ايه يا مناور. نعم يا اخي. ايش قضيت؟ عندي بنشر بعير هناك، ودي واحد من الفروخ عليه. وين؟ روح روح يا ايه مساعد. بدل التاير. الله بالخير. الله بالخير. كيفك شو؟ شلونك؟ اليوم جايينك خطابة النورة لابني أنور. يا هلا بيك. ويش ابنك انور ويش يشتغل؟ والله قاعد بطال قاعد بطال، وانت بنتك وهي امورها عدله. ايه. تصرف علي الظهر. وين يعني نطلب عليك 30 حاضر و30 غايب. هو الاعداد من عندها غير لو من ابني؟ لا، من ابنك انور. هذا من الحافي هذا. وين جاي تخطب لانور وما عنده حافي؟ اي ما بيها شيء، فوق ما ماخذ بنتك هي ظالة بايرة عندك. وين انما الف واحد يتمناها. الف واحد يتمناها. الف واحد. هو ابن عمها وياخذها غصبا عليك. والله ما نعطيكم. ما تعطينا؟ ايه. هو غصبا عن شاربك وعقالك وشفيتك ياخذها ويطيح عقالك. اذا ما ياخذها اليوم ياخذها باكر، ما ياخذها بسنه ياخذها بسنتين. وبتهددني وبداري؟ اهددك وانعل والديك. يا خسيس العقل. هل والله؟ وتجيب انت وقع المقدم المقدم. ابن العقاب.